السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. هذا اليوم استثنائي، هانتوما تشوفوا البيت كي داير. هذا هو البيت اللي فيه اكبر خطر، وهو هذا البيت هذا. هانتوما الله يسهل علينا يا ربي ونجمع وليداتي ونخرجهم من هذا الخطر اللي راه خطر ماشي دق. هانتوما تشوف البيت تربع. هاد الغرب هذا جاي للزنقه، ما موراهش البني ولا شي حاجه. هاد الغرب هذا كاملو جاي للزنقه. هنايا درنا القبص نشوفوا زعما واش غادي يزيد يتفتح. المهم صوبناه البارح راه ما تفتحش، ولكن رغم ذلك هذيك الشقة هو دا هكا من تما، هو دا من تماك هكا، هو دا هكا ودايزه. هانتوما دايزه، راه القبص كيف صوبناه ودايزه هكا وطالعه مع داك القنت كاملو كاملو. غادي نوريكم الشقة هذيك ديال داك الغرب هذاك، ديال داك الغرب تما في خارجه. هانتوما راني جامعه حويجاتي هنا، المعينات درتهم في الطويصات وداك الشيء اللي هذاك كويسات لويتهم وجمعتهم هنايا. جمعت هكا الفراش اللي زايد، راه الطيوس تماك جامعه فيهم الكيسان وداك الشيء مكمساه، الشاكوش داكشي كلشي مجموع. ايوا هادشي عاوتاني هنايا شي مواعن عندي تما في داك الكراطن، درتهم غلفتهم هكا في الكراطن. هادو الكتب، كتب ديال الدراري. ايوا صافي، هاد البيت هذا جامعه له المواعن. كنت دايرة المواعن تما بداك القنت في الفيترينا، حيدتها واحد الفيترينا على قد يعني غير تلاحو صافي، ماشي زعما شي حاجة، ساقرين وصافي. وهنايا هانتوما ها هي داك الشقة اللي خارجه من الغرب لداخل، شوفوا كي كتبان، نزوميلكم عليها. هانتوما شفتوا، ها شفتوا هادي خارجه من الغرب من الداخل. هانتوما شفتوا هذيك هو هذا، هانتوما ماشي كي جاية، ها شفتوا كي جاية، كتجيني كتزيد تفتح، واخا من هنايا من التحت ما تفتحش القبص، ولكن كتجيني كتزيد تفتح. هانتوما هاد البلاصة هادي ديال هادي دار لها سيدي محمد القبص. نعم ها انا هانتوما هادي زاد دايرة هكا الباب تاع هادشي ما كانش زعما كاين. هانتوما هادي صافي الباب بحال تفتحت كاع الضو، راه الضو ديال الدروج، شفتو الضو، هادي الباب تعزلت. المهم هادي الباب تعزلت. غنوريكم الدروج اللي كنهودو عليهم، اللي كنهودو عليهم. لا هانتوما ها هي هادي في الدروج، هادي في الدروج. هاد البيت هذا فيه الربل، ها الشقة، هاد البيت في الدروج. هانتوما ها الشقة، قال لك ساكنين بلاش، رحنا غير خاطرين بلاش، ماشي ساكنين بلاش. ها الشقة اللي هو هذا في الدروج، هانتوما ها الدروج، ها هي الدروج، شفتوا هادو الدروج اللي هوادين، اللي هوادين من السطح كنهودو عليهم. ها الشقة اللي هو هذا في الدروج، هانتوما شفتوا الشقة اللي هو هذا في الدروج، ها هي في خارجه. هانتوما هادي في خارجه، هاد الدروج كي دايرين كتسمي هو داك الزطمي، وغير بشوية وهو كيجيك. ها هو خطر العويص. ها شتو هادو دابا اللي جايين هك، ماشي هو دين قد قد. هانتوما نبعد لكم اخرى شوية ديال الضو. هادي جايين هكا، شفتو كي دايرين؟ ها جايين بالجنب. ها انتم ها الدروج، ها الباب من لهنا، ها الباب الاخرى اللي كنهودو، ها الدروج اللي كنهودو لتحت، هذا الدرج اللي كنهودو للسفلي. والباب خلاص هي هادي سديناها، ضربنا لها الزكرون من لهنا ما تحلش. هذاك البيت اللي الفوق وريته لكم، ها الشقة اللي ديالو في خارجه، هذاك البيت الشقة ديالو في خارجه. ها انتم هذه الباب باش عواج. هذاك البلاصة هذيك ملي دخلنا ليه هذه دابا 8 سنين وحنا هنايا، داك البلاصة وهي مكاليه، ولكن هذاك المشكل عندها غير داك البلاصة هذيك ومكاليه، انها دايرين لها سميتو، دايرين لها التيندا، ها التيندا والكال ها. ولكن المشكل ما جايش في الحيوط، فهمتوني؟ المشكل جاي غير في السقف ومكاليه هكا. ها هي هو داتا لهنا، ها هي مكاليه حتى في الارض. ها نتوما قال لي ما ديرش على هذا، هادي ملي وقع هادشي ما سيقت ما والو، كنضرب غير الشطابه، ما كنسيق ما حتى شي حاجة، غير روينه راني كنجمع اللي جامعاه جامعاه وكل شيء. هنايا هادي حتى هي راه صرصرت بالتراب. ها نتوما ولينا كنعسو في بيت واحد كاملين، ولينا كنعسو في هاد البيت كاملين، هو اللي شوية ما فيه لا شقاقي لا والو، ولينا كنعسو. هذا مازال ما جمعت الفراش، عاد نجمع الفراش. الناموسيه حتى هي جبتها لهنايا وكل شيء. ايوا اش غنقول لكم، دعاو معايا، دعاو معايا غير ربي درنا طريق في الضيق وسهل علينا سيد ربي في شي بلايصه اللي لقاها هكا مناسبة للوليدات والمدرسة، وهلا يطيح شي مسلم في هذا الموقف هذا، لا يجعلها على شي وحده في عنق العام، لا ما تقدمي ولا ما توخري. لا اله الا الله محمد رسول الله. كنا صابرين على بزاف د الحوايج، التراب كيصرصر، الروينه، البيوت هكا زعما دائما كيصرصر، ولكن رغم ذلك كتقولي راني مستورة الحمد لله، tranquille، ما عمر شي حاجة وقعات، ما عمر شي حاجة اذاتك، لا من الزنقة ولا من الجيران ولا جيران. والله الا هضرت مع الجاره، هضرت مع الجاره مشات قالت لبنتها راه جاره خصك تقلب على الكرا. قلت انا زعما نصب اي مورانا هاد ال meuble هنايا، هاد الحيط هذا راه جاي راكب على يعني موراه سميتو، موراه شنو كيقولوا لهم، براطم من مورانا، ولكن والو ما كاينش كلشي زعما اللي في شي بلاصة ساقر فيها، فهمتوني؟ اللي في شي بلاصة ساقر بها. نهار نتكندل لكم فيديو غادي نحطو لكم دابا، ونتمنى منكم غير دعوه ديال الخير، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء، وغير دعوه بارطاجيو، غير دعاو معايا يا ربي تسهل عليا باللي فيها الخير يا ربي يا سيدي. وهذا ما كان، ما بغيت حتى شي حاجة، بغيت منكم غير دعوه ديال الخير، الله يسهل عليا وفين نصيب فين نسقر انا وليداتي. واخا نهز غير هادشي اللي هزيت دابا، نهز غير هادشي اللي هزيت وجيت لهنا، هذا هو الفراش اللي عندي، ما عنديش بزاف، عندي غير سميتو، عندي 4 ديال السدادر والناموسيه بلا سميتو، بلا طبالي، عندي 4 ديال السدادر والناموسيه بلا طبالي، وداك الطبيله هذيك ديال الماكلة صافي، والغطا وحويجات الوليدات. نهز غير فاش نرقد، نهز غير هادشي اللي جيت به لهنا وحويجاتنا الشوينطات صافي، ونخلي شي لاخر من بعد، غير نمشي هكا نصيب فين نعس ونعس، واخا غير نعس بعدا غير نقيل كندور ونعس، ماشي دابا كتقيلي كدوري وكتباتي فايقه وكتباتي مخلوعه، وكنخرج قسما بالله الا كندور وانا كنصوني على ولادي اللي كنخليهم في الدار، كندور وكنقول انا غنخرج بالي طيح لي على وليداتي، ونخرج نوصيهم كنقول لهم قعدوا في هذا القنت هذا، قعدوا في هاد البلاصة هادي، هاد الصالون هذا زعما اللي ما مقيوش. ايوا يا ربي هلي يصرف فينا شي حاجة ديال الشر، سيد ربي يوقف معانا ومع كل واحد. ضاقت به، الله يسهل عليه يا ربي، ونتمنى على الله خير يا ربي. النهار عاوتاني نجيب شي خبيرة زوينة لوليداتي، واي حاجة غنشاركها معكم. نتمنى منكم تدعوا معايا، وشكرا لكم بزاف، والله لا يخطيكم الناس اللي كيدعموني واللي كيقلبوا معايا واللي كيسولوا فيا، الله لا يخطيكم كاملين كاملين، الله لا يخطيكم. واللي ما سولش الله يدير لينا وليكم اللي فيها الخير، ماشي مشكل. وهذا ما نقول لكم، صافي راني كيما كيقولوا ال moral طايح حتى تحت الصفر، ولكن ما عندنا ما نديرو، هذا ما كتب الله، هذا ما كتب الله. الحمد لله، نشكر الله. دوزنا بزاف ديال الصعوبات، دوزنا بزاف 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 في هاد الدار، ماشي زعما قليل، ولكن رغم ذلك ما وصلتش لهاد ما وصلت زعما لهاد المواصل هادي. واخا دوزت بزاف ولكن ما وصلتش لهاد المواصل. الله يكتب في راسنا مكاتب الخير. ايوا بالسلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله.